أعزائي المشاهدين مشاهدي برنامج أحلام شبابنا، احنا النهاردة حلقة جديدة من برنامجكم أحلام شبابنا. النهاردة حلقتنا اليوم بتتكلم عن مشكلة، هي مشكلة العصور السابقة ومشكلة الوقت اللي احنا فيه، وهي مشكلة طبعا ألا وهي مشكلة الإدمان. يعني الإدمان ده هو مشكلة اجتماعية وأيضا مشكلة نفسية، لأن جالنا اتصال جالنا اتصال بجريمة شنيعة جدا كانت نتيجتها الإدمان. شاب، والكلام ده طبعا موجه للشباب، شاب عنده 25 سنة اتجوز من فتاة عندها 22 سنة، هو عنده 25 وهي عندها 22، وكانت الضحية بنت طفلة عمرها سنة. الطفلة دي ضحية الأم اللي ماتت نتيجة أب مستهتر مدمن، ونتيجة طبعا الإدمان. الأم بتطلب من الأب مصروف البيت، طبعا مش مشكلة كبيرة، يعني هي مشكلة عادية وبتحصل في كل بيوتنا. الأم بتطلب من الأب فلوس للمصروف البيت، عايزة تجيب أكل وحاجات للبيت، فبناء عليه عشان هو مدمن فمتوتر وأعصابه دايما متوترة وتلفانة، ضربها طعنها بطعنات في الصدر، توفت الأم. طيب النهاردة انت كشاب مدمن، احنا ما بنتكلمش عن الحالة دي دلوقتي، هي الحالة دي في منطقة من مناطق القاهرة الشعبية، تمام؟ طيب انت كشاب مدمن، الكلام ده بقى في العموم مش في الحالة اللي احنا فيها، لا احنا بنتكلم بقى في العموم. كشاب مدمن، الادمان درجات الادمان مش ادمان مخدرات بس، الناس واقفة عند المخدرات، لا، الادمان انواعه. سجاير ده ادمان، كحول ادمان اللي هي الكحوليات عامة ده ادمان، المخدرات طبعا سواء العقاقير او سواء المخدرات بصفة عامة. طب عشان المشكلة بنحط ايدينا عشان نعرف نحل، نجيب اسباب المشكلة وليه يتعرض المدمن لده، وايه الضغوط النفسية اللي ادت بيه انه يكون مدمن. في عدة عوامل لده. احنا من خلال برنامجنا على قد ما احنا بنطلع الشباب الموهبة، وبنطلع مش عينينا كلها على السلبيات بس في الشباب، لا احنا عندنا شباب ايجابي وشباب شغال، شباب متفوق، وشباب عايز عنده درجات كبيرة جدا من الطموح والأحلام الجميلة اللي عايز يحققها وبيحققها. احنا مش برنامجنا كله عبارة عن مشاكل سلبية، إدمان ومخدرات والبطالة ومشاكل المجتمع وبس، لا، احنا برنامجنا بيتناول كل ما هو إيجابي وسلبي للشباب، لكن احنا بنتكلم عن السلبيات الأول عشان نتكلم عن الإيجابيات، بنحط ده وده قدامنا. طيب هو دلوقتي ايه أسباب الإدمان؟ أسباب الإدمان طبعا في المقام الأول الدين والابتعاد عن ربنا، ده حاجة مفروغ منها. طبعا الابتعاد عن ربنا كل البعد عن ربنا، يعني خلاص بني آدم طول الوقت ما بيفكرش ان هو يؤدي الفرائض، صلاة وصوم حاجات من دي، فحاطط كل اهتمامه بانه مفيش، هو واحد بعده عن ربنا مخليه
مهيأ له حاجات معينة، تفكير دايما انه يطلع بره، يطلع في عنده وقت فراغ، في مش عارفه ايه، فبيصاحب ده وبيصاحب ده، فاصبح ان عنده وقت كافي جدا انه يتعرض للادمان عن طريق قاعد مع واحد صاحبه مدمن ايه، اداله لا سيجاره حشيش، لا اداله سيجاره مش عارفه، لا بانجو، لا اداله مش عارفه ايه. طبعا مفيش وعي ديني ومفيش وعي ثقافي، دول نقطتين مهمين. طيب ايه تاني؟ مشاكل الحياتية، واولها البطالة. والمشكلة اللي ادت لقتل الفتاة كان زوجها عاطل قاعد في البيت ما بيشتغلش. يبقى عندي مشكلة، عندي حاجتين: اولا البطالة، ثانيا البعد عن ربنا او البعد عن الجانب الديني، ثالثا طبعا التربية، النشأة، الأسرة، البيت اللي اتربى فيه. طالما البيت ما كانش فيه، طبعا 25 سنة يعني يعتبر شاب لسه في بداية حياته، في أول مراحل الشباب، فتعرض لمشكلة زي دي، مشكلة الإدمان، علشان هو مفيش رقابة. ممكن يكون العامل الرئيسي تفكك أسر أدى بيه كده، ممكن يكون دلع مفرط في تربية أدى لكده. أحيان كتير جدا بيكون الأب والأم موجودين بس في دلع، في بشكل مفرط يخلي الشاب ما عندوش يعني تحمل مسؤولية، مش ما عندوش تحمل مسؤولية بيت، مش قادر يتحمل لما يجي يتجوز وهو سن 25 سنة انه يتحمل أسرة وبيت وزوجة وأولاد. فبناء عليه دور الجريمة بيبقى سهل جدا، وارتكاب الجريمة والعنف في الجريمة بيبقى سهل جدا، مفيش اسهل من كده. ما عندوش فكرة يعني ايه روح زهقت، ما عندوش فكرة ازاي طفلة تبقى محرومة من امها. هو خلاص هو واحد مفيش عنده دماغ، هو اهم حاجة ياخد جرعة الادمان بتاعته، مش مشكلة اي حاجة تانية. بعدها يقول انا ازاي عملت ده، انا ازاي دمرت بيتي، ازاي حطمت اسرتي، ازاي يعني بقيت قاتل، في القانون قاتل ومجرم وفي الدين قاتل. لكن هو بعيد كل البعد عن الاخلاقيات، وبعيد كل البعد عن تحمل المسؤولية. الاستهتار، عدم تحمل المسؤولية هو اللي بيدفعنا ان احنا نتعرض لكده. الهروب من الواقع ده سبب من اسباب الادمان ايضا. واحد دايما طول الوقت عايز يهرب من الواقع، يعمل ايه؟ بيعالج المشكلة بمشكلة اكبر واخطر، يروح يشرب سيجارة حشيش، يدمن زي ما قلت الفراغ في بعض الاحيان لشبابنا. عشان كده انا بتكلم النهارده وانا مستاءة جدا للي حصل، الجريمة بأبشع صورها وهي جريمة القتل اللي حصلت للفتاة. فأتمنى من شبابنا ان يكون في توعية كافية، وتوعية وحرصهم على دينهم واهتمامهم بحياتهم الأسرية. ومعانا تقرير من ضمن حالات الإدمان، تعالوا بينا نشوف تقرير. أحلى مسا فل عليكم. البتاع دي شغال ولا مش شغال بالظبط؟
والله الجيم ده بيعمل دماغ وبنظبط المسائل. على حاجة الواحد يظبط دماغه ويظبط المسائل ويعيش حياته ويشرب. آه. وإلى اللقاء في حلقة قادمة من برنامجكم أحلام شبابنا. تصبحوا على خير.